السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحكي معكم اليوم من مطعم جوري غورميه. طبعا أنا عاملة جلسة ثقافية علمية مع الدكتور علي منصور كيالي، وعندنا sponsor كتير جميل تساعدوا معنا، هو ال MB والدكتور طارق. طبعا هم عم يعطونا معلومات كتير قيمة وكتير ثقافية، ونحن طبعا كتير بحاجة لها بهذا الوقت الحاضر. طبعا نحن رح نزيد من المحاضرات الثقافية والعلمية بوجود عدد كبير من الأخصائيين الاجتماعيين والمستشارين الأسريين وأطباء الصحة والتغذية. طبعا هذا كتير اليوم أسعدني بوجود عدد كبير من السيدات اللي استفادوا من هاي الجلسة، وشكرا كتير لكم، شكرا لل MB وشكرا للدكتور طارق، شكرا.